فإن العقوبة تعم الصالح والطالح، وتحجب إجابة الدعاء عند التعاون بهذه الفريضة. فيا لله أي حرمان يعيش في هداية المجتمع، وأي شيء يبقى له حين تحجب عنه أبواب الإجابة. فعن حذيفة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه ثم تدعونه فلا يستجاب لكم. رواه الترمذي. فاتقوا الله عباد الله وأمروا بالمعروف وانهوا عن المنكر، كل في حدود قدرته ودائرة اختصاصه، تنجو من غضب الله وعقابه في الدنيا والآخرة. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم.